السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الطالب فتحي في هاد لا فيديو رقم 2 اللي غنشرح فيها ان شاء الله المحور الثاني من الشابيتر الاولى في المادة ديال لا كونطابيليتي اي ماتيماتيك فينونسيير. نبداو على بركة الله بالديفينيسيون ديال لا كونطابيليتي. سي كوا لا كونطابيليتي؟ La comptabilité générale est une technique qui permet aux entreprises d'enregistrer ces flux économiques au cours d'une période appelée exercice comptable, c'est-à-dire l'année. يعني أن la comptabilité هي واحد التقنية اللي كتسمح les entreprises أنهم يسجلوا les flux économiques ديالهم، يعني les entrées et les sorties des biens et des services au cours d'une période، خلال واحد المرحلة اللي كتسمى exercice comptable. هاد l'exercice comptable هي السنة. ندوزو دابا لي رول de la comptabilité. الدور ديال la comptabilité فين كيتجلى؟ Parmi les rôles de la comptabilité, on trouve un moyen de preuve entre les commerçants en justice dans le cas d'un litige. يعني أن la comptabilité من بين الأدوار اللي عندها وهي أنها وسيلة de preuve، يعني ديال الدليل entre les commerçants، بين التجار أو les entreprises يعني الشركات، en justice في العدالة يعني في المحاكم التجارية. باش من حالة dans le cas d'un litige، يعني في الحالة اللي كيكون les entreprises عندهم صراع مع بعضياتهم. ثاني دور وهي أنها un instrument de gestion، هي واحد أداة التدبير بها كنسيرو لونتربريز ديالنا بلا كونطابيليتي. إلا كانت عندك انتربريز وما عندكش لا كونطابيليتي راه بحال ما درتي والو. un moyen d'information des partenaires de l'entreprise، يعني لا كونطابيليتي كتخبر لي بارتنير دو لونتربريز بالحاله ديال ديك لونتربريز اللي كيتعاملوا معها الشركاء ديالها لي بارتنير. يعني بحال مثلا لا بنك الا مشيتي لها باش تاخذ واحد القرض وكانت لا سيتوياسيون ديالك مزيانه راه غتساعدك، ولكن الا كانت لا سيتوياسيون ديالك موفيز راه ما غتساعدكش، يعني حيت تقدر انك ما ترجعش لو كريدي في الوقت. permet de calculer le montant de l'impôt sur les sociétés. La comptabilité كتسمح لنا أننا نحسبوا المقدار ديال الضريبة اللي غنخلص. ندوزو دابا la nécessité de tenir de la comptabilité. علاش la comptabilité مهمة؟ La loi oblige toutes les personnes physiques et morales de tenir la comptabilité. يعني القانون كيفرض على كاع الاشخاص لي بيرسون فيزيك هما الاشخاص اي مورال لي بيرسون مورال هما الشركات de tenir la comptabilité au titre d'actualité au niveau de la loi de finances 2018. les actualités هما اخر الاخبار au niveau de la loi de finances 2018 قانون الماليه. L'article 8 instaure l'obligation de tenir une comptabilité électronique. النص 8 كيفرض أن تكون عندك واحد لا كونطابيليتي إلكترونيك، يعني ما تبقاش خدام غير بالورق، تولي خدام بدي لوجيسيال. La comptabilité est nécessaire pour connaître la situation et le résultat de l'entreprise, soit bénéfice ou perte. يعني لا كونطابيليتي مهمه باش انك تعرف الحاله والنتيجه اللي حصلت عليها في العام. يعني مادام كنقولوا النتيجه سواء تكون رابح سواء تكون خاسر. Ces informations servent de base aux décisions que les responsables de l'entreprise doivent prendre. هاد المعلومات يعني la situation et le résultat. شنو الدور ديال هاد لي دو؟ الدور ديالهم وهو انهم كيسمحوا لي ريسبونسابل دو لونتربريز، المسؤولين ديال لونتربريز، من خلال دوك لي ريزولطا اي لا سيتوياسيون انهم ياخذوا قرارات مستقبليه.
لا كونطابيليتي مهمه ايضا حتى بالنسبه للدوله. علاش؟ حيت كتخبر الدوله على المقدار ديال الضريبه اللي غتخلص كل شركه بالنسبه للدوله. ندوزو دابا لي موديل دو لا كونطابيليتي. لا كونطابيليتي عندها دي موديل. il existe deux modèles de la comptabilité, à savoir le modèle normal. Ce modèle est prévu pour les grandes entreprises dont le chiffre d'affaires est de cette catégorie est supérieur ou égal 10 millions de dirhams. هذا le modèle normal ديال la comptabilité شكون كيستعملوه لي grandes entreprises. وشكون هما لي grandes entreprises؟ هما اللي كيتراوح اولا كيفوت لو شيفر دافير ديالهم 10 مليون درهم سنويا. وشنا هو لو شيفر دافير؟ هو رقم المعاملات، يعني عدد المبيعات اللي بعتي في طيلة السنة. Ces entreprises sont obligées de publier 5 états de synthèse. هاد les entreprises هادو مفروض عليهم قانونيا انهم في السنة يديروا 5 ديال لي زيتا دو سانتيز. لي زيتا دو سانتيز هما مجموعة ديال لي طابلو اللي كيلخصوا لا سيتوياسيون دو لونتربريز. من بين هاد لي زيتا دو سانتيز عندنا لو بيلون، هو اللي غنتعرفوا عليه ان شاء الله في شابيتر نيميرو 2. لو كونت دو برودوي اي شارج CPC هو اللي غنتعرفوا عليه ان شاء الله شابيتر نيميرو 3 او 4 على حسب لو بوزوان. ليطا دو سول جيستيون هذا داخل في المقرر ديال البكالوريا. ندوزو الموديل رقم 2 اللي هو الموديل simplifié prévu pour les petites et moyennes entreprises كيتسموا لي PME dont ces chiffres d'affaires est inférieur à 10 millions de dirhams. يعني أن le modèle simplifié ديال la comptabilité، يعني الموديل العادي أو le simplifié مبسط، شكون اللي معني بالأمر ديالو؟ وهما les entreprises الصغار والمتوسطة. يعني وشكون هما هاد لي بوتيت اي مويان زونتربريز؟ هما اللي ما كيتعداش الشيفر دافير ديالهم سنوي 10 مليون درهم. لي زونتربريز الصغار والمتوسطة معنيين بالامر ديال دو زيتا دو سانتيز فقط، اسافوار لو بيلون اي لو سي بي. ندوزو دابا نتعرفوا على شنو هو لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان. هاد الكتيب هذا ضروري خصو يكون عند اي طالب او تلميذ داير بكالوريا حرة ايكونومي او كيقرا في الليسي ايكونومي او كيقرا في لافاك ايكونومي او كيقرا في الليستية وداير ليكونومي. يعني اي طالب كيقرا ليكونومي المفروض خصو يكون عنده هذا الكتيب هذا. Introduction au plan comptable. Le plan comptable général marocain des entreprises est un document comptable sur lequel figurent tous les numéros de compte de l'entreprise qui permet aux entreprises d'enregistrer ces opérations. يعني هذا الكتيب هذا شنو كيمثل واحد لو دوكيمون، واحد الوثيقة محاسباتية sur lequel figurent tous les numéros de compte اللي كيتواجدوا فيه لي نيميرو دو. هاد لي كونت هما اللي كتستعمل لونتربريز باش تسجل لي زوبيراسيون ديالها. لي زوبيراسيون يعني لي فلو، لي زونطري اي لي سورتي. selon la loi 988 au 25 décembre 1992, la mission du plan comptable est l'adoption d'un langage et des règles communes à tous les partenaires de l'entreprise. يعني المهمة الرئيسية أو الوظيفة الرئيسية ديال لو بلان كونطابل شنو هي أنه كيوحد اللغة أو القواعد بين لي بارتنير دو لونتربريز. يعني حيت في لا كونطابيليتي ماشي أي واحد كيخدم كيف ما بغا، ولكن كيف ما شفنا هنا كاينين قواعد وكاينين يعني رموز أو لغات اللي
اللي كل انتربريز كتستعملهم. ندوزو دابا باش نشرحو المحتوى ديال لو بلان كونطابل. الا فتحتو لو بلان كونطابل غتلقاو اول كلاس اللي هو الكلاس 1 كونت دو فينانسمون بيرمانون. هاد الكونت هذا شنو كيمثل بالنسبه للونتربريز؟ لي كونت ديالو كيمثلو دي ريسورس، يعني موارد. La classe financement permanent comprend toutes les ressources qui sont de manière permanente à la disposition de l'entreprise. يعني هاد لا كلاس هادي شنو فيها؟ فيها كاع الموارد اللي الطبيعه ديالها بيرمانونت، يعني بحال نقولوا يعني ديما كتكون عند لونتربريز. اي وقت احتاجتهم لونتربريز كيكونوا عندها، بحال كابيتال ولومبران. كابيتال هو راس المال، راس المال هو اللي كتبدا به اي انتربريز ملي كتنشا. ولي زومبران هما القروض اللي كتاخد لونتربريز واللي ما غترجعهم حتى تفوت سنه. يعني من هنا كنستنتجوا ان هاد لا كلاس هادي لا كلاس 1 كتحتوي على موارد اللي كيبقاو عند لونتربريز لواحد المده اللي كتفوق سنه. ندوزو دابا لا كلاس 2 كونت داكتيف ايموبيليزي اللي كيمثل بالنسبه للونتربريز امبلوا، يعني فين كتستثمر الفلوس، ريسورس موارد من كتجيب الفلوس، ولي زومبلوا هما فين كنصرف الفلوس اولا فين كنستثمر دوك الفلوس. Cette classe regroupe les éléments qui sont à la propriété de l'entreprise et est destinée à être utilisée durablement. يعني أن لا كلاس 2 شنو على من كتحتوي على العناصر اللي كتدخل في الملكية ديال لونتربريز، واللي هاد لي زيليمون هادو يعني هاد العناصر هادو في الملكية ديال لونتربريز باش أنها تستعملهم لواحد المدة اللي كتفوق سنة durablement، يعني durée supérieure à une année par celle-ci، يعني من طرف لونتربريز. بحالاش هاد العناصر هادو؟ بحال اللوكال، مثلا المقر ديال لونتربريز. طول ما لونتربريز كاينه في السوق، كاينه في لو مارشي، الا واللوكال ديالها كاين. ميمكنش تكون انتربريز بلا لوكال، بلا مقر اولا ماتيريال دو ترونسبور. مثلا لونتربريز عندها واحد الكاميونيت اللي من خلالها كتوصل السلعه لي كليونتيل. هاد لا ماتيريال هادي كتبقى عند لونتربريز لواحد المده اللي كتفوق سنه، وراه داخله في الملكيه ديال لونتربريز، في لا بروبريتي. لي ماشين، يعني في حالة ما إلا كانت انتربريز اندستريال يعني صناعية، مادام لونتربريز كتصنع إلا محتاجة لي ماشين. لي زورديناتور، ان اورديناتور دوره كيتعتبر كوم اكتيف ايموبيليزي. علاش؟ حيت راه داخل في الملكية ديال لونتربريز وكنستعملوه لواحد المدة اللي كتفوق سنة. ندوزو دابا لا كلاس 3 كونت داكتيف سيركيلون. Cette classe regroupe les éléments d'ancienne nature et momentanée. يعني هاد لا كلاس هادي كتوفر على عناصر اللي الطبيعه ديالها ظرفيه، ما كيبقاوناش في لونتربريز لواحد المده اللي اكثر من عام، يعني كيبقاونا في لونتربريز قل من عام، durée moins d'un an, et qui entrent dans le cycle d'exploitation, c'est-à-dire l'activité de l'entreprise. مثلا انا كنبيع وكنشري في لي جاكيت هادوك، يعني لاشا اي لا فونت دي جاكيت راه هو لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديالي، راه هي لاكتيفيتي ديالي انا كانتربريز. فحالاش هاد العناصر اللي كاينين في هاد لا كلاس؟ بحال ستوك. مثلا انا انتربريز كوميرسيال كنشري سلعه وكنبيع السلعه، هذيك السلعه ملي كنشريها راه ماشي غير كنشريها كنبيعها، راه يعني نقدر انني نكون اون فوا شريتها وبعت منها واحد لابارتي، ولكن واحد لابارتي كتبقى عندي، راه هذيك لابارتي اللي كتبقى عندي هذاك هو ستوك. هذاك ستوك راه ما كيبقاش عندي عام، عامين، 3 سنين، الا وما غنكونش انا انتربريز. حيت انتربريز علاش كاينه في لو مارشي؟ الا باش تبيع وتشري. لي كريونس هما الفلوس اللي انا كنسال من لي كليون. مثلا جا عندي واحد لو كليون شرا من عندي ان بيان، هذاك البيان شراه من عندي بواحد لو بري ولكن ما خلصنيش في ديك الساعه،
هذيك لا سوم، ديك المقدار اللي انا مازال كنسلو كتعتبر كوم كريونس. ندوزو لا كلاس 4 كونت دو باسيف سيركولون. هذا بالنسبه للونتربريز كتعتبر كوم ريسورس، مورد. Elle est constituée de l'ensemble des ressources liées à l'exploitation et exigibles à court terme, c'est-à-dire moins d'une année. بحال les dettes. يعني أن هاد لا كلاس هادي شنو كتكون لي؟ كتكون لي لونسومبل دي ريسورس، مجموعة من الموارد اللي عندها علاقة بال exigible à court terme، يعني ما كيبقاوش مثلا عندي قل من عام. بحالاش؟ بحال لي ديت دابا الحالة العكسية ديال لي كريونس العكس ديال لي ديت مثلا انا اللي مشيت شريت من عند واحد لو فورنيسور ولكن ما خلصتوش اكريدي، شريت من عنده اكريدي. ندوزو دابا لا كلاس 5 كونت دو تريزوري. تريزوري هي الخزينة. Cette classe est divisée en deux rubriques. La notion de rubrique غنشوفوه في الفقرة الموالية إن شاء الله. rubrique 51 كتمثل بالنسبة للونتربريز emploi. regroupe les fonds disponibles de l'entreprise. وشنو هما لي فون ديسپونيبل؟ هما الفلوس اللي في الملكية د لونتربريز، يعني راه عندي دابا حاليا ماشي كنسالهم للناس. بحالاش؟ بحال مثلا الفلوس اللي عندي في الكونت ديالي في البنكة كتعتبر كوم تريزوري اكتيف. ندوزو لا روبريك 55 اللي هي لا تريزوري باسيف كتمثل des ressources. Il s'agit des dettes à court terme des entreprises vis-à-vis à leur banque. مثلا لا بنك كتسالي واحد المقدار ديال الفلوس ولكن غنخلصو في واحد الاجال اللي ما كتعداش سنه. هاد لي كلاس اللي شفنا من واحد حتى الكلاس 5 كيتسموا لي كونت دو سيتوياسيون. دابا ندوزو لي كونت دو جيستيون. كونت دو جيستيون شنو فيه لا كلاس 6 لا كلاس 7 et لا كلاس 8. نشوفو دابا غير لا كلاس 6 et لا كلاس 7 حيت نتوما حاليا معنيين بالامر غير ديال لي كلاس من واحد حتى لسبعة. كونت دو شارج اللي هو لا كلاس 6. Les charges sont les sommes versées ou inversées par l'entreprise en contrepartie des biens et services achetés auprès des fournisseurs. La nature de ces éléments est momentanée. يعني لي شارج هما دوك الفلوس او المقدار ديال الفلوس اللي خلصنا او لا غنخلصو بالمقابل ديال لي بيان او لي سيرفيس اللي شريناهم من عند لي فورنيسور. لي فورنيسور قلنا هو الممول. الطبيعه ديال هاد العناصر اللي شرينا هي طبيعه ظرفيه، بحال مثلا اشا دو مارشانديز، شرينا سلعه راه ما غتبقاش عندي ديك السلعه عام كامل، شريتها الا باش نبيعها، يعني ما غتبقاش عندي عام كامل. مومونطاني. بايمون دو لا كيتونس دو اي ديليكتريسيتي، مثلا خلصت الماء والضوء، الماء والضوء راه كنخلص غير ديال الشهر. انتيغي فيرسي، مثلا خديت واحد القرض من عند لا بنك، المقابل ديال داك القرض هما لي زانتيغي، خلصت الانتيغي فات لو سيرفيس صافي، يعني ما كتبقاش عندي علاقه بداك لو سيرفيس مره اخرى. لي بيناليتي ايضا بحال العقوبات. لي برودوي هما الفلوس اللي مثلا تلقيناهم اولا غنتلقاوهم ا recevoir par l'entreprise en contrepartie des biens vendus. علاش دخلوا لينا دوك الفلوس اولا غيدخلوا لينا دوك الفلوس؟ حيت بعنا دي بيان اي دي سيرفيس او كليون، بحال مثلا فونت دو مارشانديز، يعني مثلا انا بعت السلعه، نهار اللي غنبيع السلعه راه غناخد المقابل ديالها لا كونتربارتي ديالها اولا لي زانتيغي غوسو. مثلا كان عندي واحد لا سوم ديال لارجون، مشيت عند لا بنك قلت لها بلي هاد لا سوم ما غنحتاجهاش، غنخليها عندك، غنبلوكيها. هذيك لا سوم دارجون اللي بلوكيتها عند لا بنك ملي غتسالى لا بيريود دو بلوكاج راه غتخلصني. هذاك الفلوس اللي غتخلصني بهم كيتسموا دي زانتيغي، يعني بحال مثلا سلفت لها الفلوس، راه نفس القضيه، سلفت لها الفلوس
وديك الفلوس اللي سلفت لها راه هي خدمات بهم وجبت منهم فلوس اخرين وعطات لي المقابل ديال دوك الفلوس اللي سلفت. ندوزو دابا لابارتي الاخرى في هاد لا فيديو نشوفو لي برينسيپ دو كوديفيكاسيون. حيت لو كلاسمون دي كونت في البلان كونطابل يعني الترتيب ديال لي كونت في البلان كونطابل بازي سور لا كوديفيكاسيون، يعني بازي على واحد الترتيب بلي كود. شاك كونت ا ان كود اللي هو لو نيميرو اي ان انتيتولي اللي هو لو نو، يعني كل كونت كيكون عنده واحد النيميرو وكيكون عنده واحد الاسم. لو كونت كومبورت او موان 4 شيفر. باش نقول عندي واحد لو كونت خصو يكون مينيموم 4 شيفر، 4 ديال الارقام. لو بروميير شيفر بيرمي ديدونتيفيي لا كلاس، يعني الرقم الاولاني في لو كونت شنو كيعني لا كلاس. لي دو بروميير شيفر بيرميتون ديدونتيفيي لا روبريك، يعني لو كونت جوج ديال الارقام الاولى ديالو كيعنيونا لا روبريك اولا كيتسماو لا روبريك. Les 3 premiers chiffres permettant d'identifier le poste. 3 ديال الارقام الاولى من كل كونت كيعنيو اولا كيتسماو لو بوست. Les 4 premiers chiffres permettant d'identifier le compte principal. Chaque compte principal est divisé en plusieurs comptes divisionnaires. يعني كاع دوك لي كونت اللي عندهم 5 ديال الارقام كيتسماو compte divisionnaire qui joue تحت le compte principal. Les comptes divisionnaires peuvent regrouper des sous-comptes، يعني des sous-comptes راه كيكون فيهم 6 ديال الارقام. هاد لي sous-comptes هادو ces derniers sont créés par l'entreprise selon sa besoin. يعني مثلا l'entreprise تقدر انها تكون عندها واحد ليليمون في لونتربريز وما كاينش في لو بلان كونطابل، تقدر ان داك ليليمون تعمل له هي لو كود ديالو ولكن بستة ديال الارقام كيتسمى لو سو كونت. مثلا الا فتحتو لو بلان كونطابل صفحه 13 غتلقاو اول كونت اللي كاين هو 3111 مارشانديز. هاد 3111 الا جينا نقسموها ونحللوها غنلقاو ان هذا الرقم 3 في لو كونت شنو كيعني لو كونت داكتيف سيركيلون ولا لا كلاس 3. الا جينا لي دو بروميير شيفر كيف ما قلنا اللي هما هنا 31 شنو غنلقاو انها كتعني لا روبريك 31 اللي كتجمع لنا لي ستوك. مثلا الا شفنا لي دو بروميير شيفر اللي هما 31 في لو بلان كونطابل وبالضبط في لا كلاس 3 كتعني لا روبريك دي ستوك كتجمع لنا كاع لي ستوك. وإلا مشينا نشوفو لي 3 بروميير شيفر شنو غنلقاو المعنى ديالهم وهو لو بوست marchandise alors que le compte principal est de marchandises. كان معكم الطالب فتحي، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هاد لابارتي. على بروشين فيديو ان شاء الله.